Yes! Like السلام عليكم، كي داز نهاركم؟ مزيان؟ اول نهار ça va؟ شادين ما مقطوعينش؟ بخير؟ ماكله شوية صعيبة عندكم هاد 3 ايام الاولانية هذه غادي تكون شي شوية صعيبة، شدوا ومن بعد الجسم ديالكم غادي يولف. اليوم غادي نهضروا على الصيام كما قلت لكم وشنو هما المنافع على الجسم ديالنا. قبل غادي نعرفوا شنو كيطرا في الجسم ديالنا منين كنحبسوا من الماكلة وكندوزوا لواحد المرحلة ديال le jeûne، الصيام. اول حاجة اللي خصكم تعرفوا c'est que دابا l'Occident، يعني الناس على برا، يعني الناس امريكان، l'Angleterre، فرنسا والناس كاملين عاد بداو كيعرفوا بحق شنو هو le jeûne intermittent. Alors que حنايا شحال ديال 1400 عام الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك صوموا تصحوا، كيصوم الاثنين والخميس. عاد دابا هما جاو قال لك قلبوا حقه ما حقه، شدينا شي طوبات شي فيران درنا ليهم قال لك الصيام ولقينا بان عليهم شي منافع. جوج ديال المرات في السيمانة صوموا وخمسة ما تصوموش، هي الاثنين والخميس اللي كان كيصوم الرسول صلى الله عليه وسلم. صافي رجعتوا للهضره ديالنا واجي نعرفوا شنو كيطرا في الجسم ديالنا الحبيب ديالي ملي كتحبس الماكلة. وباش نفهموا هادشي كامل خصنا نتعرفوا على واحد الغدة مهمة زوينة سميتها البونكرياس. البونكرياس عنده جوج ديال المهام، كتسمى une glande amphicrine، يعني انها عندها un rôle endocrine كتسكريتي des hormones، l'insuline، glucagon هما اللي غادي نشوفوا دابايا، وعندها un rôle qui exocrine، c'est-à-dire كانها كتسكريتي des enzymes وواحد le liquide اللي كيمشي كيعاون باش ينوتراليزي l'acidité، يعني الحموضيه اللي كاينه في المعدة ديال الناس. دابا نتوما في هذا رمضان هدايا البونكرياس exocrine غادي يخدم معكم بزاف، كاع ديك الحموضيه اللي غادي تشوفوها غادي هي اللي غادي تعطيكم ديك ال neutralisation ديالها. وثانيا كتعطي واحد les enzymes باش انها تعاون في la digestion في واحد le suc اللي سميتو le suc pancréatique، مهمة لان كتسكريتي les hormones، جوج ديال les hormones، l'insuline وال glucagon. Très bien. L'insuline c'est une hormone كتهبط السكر في الدم. كيفاش كتدخل السكر في الخلية؟ جلوكاغون العكس ديالها، ال binôme ديالها، السكر تيكون ناقص مثلا في الدم هو اللي تيخرج السكر من الخلية. وقت ما كتاكل نتايا البونكرياس كيمشي تيسكريتي الانسولين باش ان السكر ما يبقاش طالع بزاف في الجسم ديالنا في العروقه، حيت السكر طالع بزاف في الجسم ديالك تيشكل خطر على الريقه ديالك، على الراس ديالك، على العينين ديالك، على الكلاوي ديالك وعلى القليب ديالك. يعني وقت ما تاكل نتايا كيمشي الانسولين يدير معاك المزيان، كيخشي السكر في الخلية. في حاله ما اذا نتايا ما كليتيش وصلتي انك بديتي كتصوم، بديتي كدير le jeûne à partir de 4 heures حتى 6 heures، الجلوكاغون تا هو كيخرج كيخدم شي شوية، تيقول oui واش تخيل كناش دابا اليوم هذا وحنا راه ما عندناش مشكل، داكشي اللي خزنات لنا الانسولين في الكبده ولا في ال muscle ولا في الشحمه، واجي حنايا نمشيو نطقطقوا عليهم نشوفوا واش غيعطيونا شي شوية باش نديبانيو مع هاد خوتنا هادو. يعني الجلوكاغون هو اللي كيدير معاك هاد الخدمة هادي باش تبقى نتايا عايش وعندك الطاقة الكافيه باش انك تقدر تمشى، تمشي للخدمة، تفكر، تنعس، تغوات، تعصب، تقطع، كضرب ديك 6 ديال العشية باش تبقى دير صافي يا صاحبي، صافي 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 يا صاحبي، صافي صافي هاد صافي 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 هادي والطاقة ديال اللي جاتك الجلوكاغون هو اللي داير معاك المزيان الحبيب ديالي. دابا نشوفوا هاد الجلوكاغون هذا كيفاش كيدير باش يخرج السكر من ال dépôt اللي تكونوا حاطين فيه الخزان ديال السكر. تخيلوا معايا دابا نتوما الجسم ديالكم بحال الديبوات، واحد خينا خدام تماك لداخل تبقى تعيط عليه كتقول له واش عندك هادي في ال stock، وصيفط لي الله يرحم باك راني عندي commande عند ال client. قبل ما نبداو خصكم تعرفوا بان السكر اللي الجلوكاغون غادي يمشي يحاول يدبر عليه باش يطلعو باش يحاول يعطيكم الطاقة نتوما، يقدر يمشي يجيبهم ثلاثة ديال البلايص، اما من الكبده، اما من الشحمه le tissu adipeux، ولا يمشي يجيبو من le muscle العضلات ديالكم. Donc كي تيدير هاد الجلوكاغون يمشي يدبر على هاد السكر هذايا في المغرب منين ما كتاكلش انت لمدة 4 السوايع الجسم ديالك تيبدا يتسائل وتيبدا يقول ويلي هاد خونا هذا ما كلاش، ياك ما مريض. سول الاخوان تيقول لك لا رمضان، تقول لك يلاه خويا نمشيو نشقاو على شوية ديال السكر. بونكرياس يقول الجلوكاغون عرض الله لا ما سير شوف لينا شنو كاين، قول لي ويلي عاوتاني يا صاحبي راه بشار ما تيبغيش يخدم اصاحبي، راه كيسدو مع 4 راه رمضان هذا. ايسر الله يرحم باك مع 12 راه ما تلقاهم فين مشاو، راه كلشي ساد، الريستورات سادين دابا راه كورونا، الله يرحم باك ما سير شوف لنا شقا لينا على شوية ديال السكر. كينوض جلوكاغون تيقول انا غادي نمشي للكبده هي الاولانية حدايا قريبه ليا الجاره ديالي، نمشيو ندبروا شوية ديال السكر. كيوصل للكبده كيدق طا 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 طا، حتى واحد ما كيجاوب، طا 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 طا. عرفتي تنقول لك ال dépôt خدام لداخل، خونا اللي كيحل الباب ما كاينش، ما كتعرفوش فين كاين. الكرسي محطوط، الجيلي ديالو كاين، العصيه ديالو كاين، هو ما كاينش. باش تلقاه خصك تعيط لشي حد. يعني الا ما كايناش هاد القضية في ال structure ديالنا، سين شي شوية ما كيجيش، تقول غادي ننزل عليه من الفوق، كتعيط للبونكريا كتقول لها عيطي لي الكبده نيشان، شي خونا حل لنا الباب اصاحبي، راه حنايا صايمين غادي نصدقوا اصاحبي، مكبتين السوايع ماشي حد هنا عاوتاني. صافي تكالما تكالما، تيعيطوا لخونا، خونا كيجي، هذاك خونا اللي كيجي non seulement صايم وما باغيش يخدم، علاقته هو بال dépôt ب stockage وبداكشي اللي كاين لداخل هو ما عرفوش، وتيحل الباب وتيقول لك سير شوف. كتحل الباب كتدخل خصك تمشي تدبر مع سيدي على السكر، كتقول لي الله يرحم باك شكون هو اللي مسؤول هنايا، تقول لك سير نيشان الباب الاولاني، لا الثاني، الثالث، الله تلقى واحد السيد لما مشى الصلا دابايا يجي تما كيشوف معاك تما ال dépôt، يخرج لك شي حاجة الا بقات، الا ما بقاش خاصكم تكومونديو عليها. غادي الكلوكاغون كيتمشى في الطريق، غادي الكلوكاغون كيتمشى كيتمشى كيتمشى، توصل الباب تلقى واحد خونا تماك مرياد، تقول السلام عليكم، السلام عليكم، يرحم باك حنا راه من طرف بونكريا، خصنا شي شوية ديال السكر، راه السيد راه دابا واقف على واحد la réunion، راه داخل على واحد ال projet، راه ما عطيتيش السكر راه يدير لنا هيلاله اليوم، الله يرحم لك الوالد. انت راه شكون؟ زيد زيد تعالى تعالى زيد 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 زيد، بحال داير فيك plaisir، وراه هو براسو ما بقاش خدام الا ما دبرش على السكر. لوكاغو ملي كيدخل تماك هو عارف مي غادي يمشي يجيب السكر، ولكن ما خصوش يبين بان راه كيعرف على داك خونا، راك عارف خصو ديما يهبط كواري حتى خونا يقضي معاه غرض، ما تبقاش تفهم عليه، فهمتي؟ ما تفهم انت على الكبده، ما يمكنش تقضي غرض في المغرب، خصك تقضي غرض ديالك، غتبقى تسايس معاه، فهمتي؟ تقضي غرض، واخا خونا ما تلقى ما عارف والو، ولكن خصك تقول ليه بانك انت كتعرف صافي. هو عارف بان داكشي كيمشي يجيبهم ثلاثة ديال البلايص، اما من الجليكوجين هو اللي مستوكي السكر تماك كتسمى la glycogénolyse، ولا كيمشي les triglycérides كتسمى la lipolyse، ولا كيمشي تيجيبهم من les protéines كتسمى la protéolyse. كتدبر على شوية ديال السكر وكتمشي في حالتك مع سيدي من la circulation من الفوق، فهمتيني؟ من les veines sous-hépatiques تخرج في حالك وكتمشي فحالك تضرب الدورة، تضرب الدورة كتمشي في حالك، فهمتيني؟ تماك ما كاينش ال barrage، كتعاود ترجع في حالاتك، تعطي السكر ترجع في حالك. اما داك خونا اللي جالس تماك وكتبقى تسولو كيبقى يفهم عليك، انت هو stockage اللي كاين هنايا، هو كاين السكر glacé، هو كاين السكر مدردر، هو كاين السكر ديال اتاي، هو كاين القوالب ديال السكر، بغيتي دي شي قالب كدي شي قالب كاع، حيد علينا اللي صافي ولا ما تبقى تغوت اسمع عمد صافي، بقى هو وياه هو وياه منو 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 منو، الله يرحم باك هذا وحلاوة اللسان، وشي شوية دار واحد بريدي ديال اتاي وجلسوا كيهضروا وداك الشيء والطنطا والمسائل، خونا كيساين في la réunion، سقات النسيبه ديال داك خونا كانت تزوجات مع صاحبو شحال هادي في الكلوه، كانوا تماك دايرين قاعة الحفلات قبل ما تحجر مسكينه دابا هي شي شوية ضربوها باللازير والروينه وال lithotripsie والمسائل، دابا راه قال لك راه واقفين على الفتح، الا جعلنا ان شاء الله بحول الله نضربوا على الفتح. كنقول لكم كولوا مزيان وشربوا مزيان ونعسوا مزيان عباد الله، المهم ما عليناش، دبر على شي شوية ديال السكر من تماك. المهم خونا من تماك تيخرج مع جوج ديال الحوايج، يد فيها الجلوكوز خصو يصيفطها اول حاجة le tissu nerveux، cellules nerveuses ديالكم هما اول حاجة اللي خصك تعرفوا بانهم تيكونوا خدامين بالسكر، واليد الثانية تكون هاز فيها les corps cétoniques. كتقول لي لا شنو هما les corps cétoniques؟ ما توجينيش عليهم بلا ما تقلق، يا قلت لك triglycérides كياخذ منهم السكر، triglycérides هما اللي كيديروا la lipolyse، lipolyse يتسموا ise lyse يعني تقريضه باش يخرجوا منه شي حاجة، كيخرجوا منه جوج ديال الحوايج، الجليسيرول، هاد الجليسيرول هذا كيولي سكر. المهم تما تعرفوا هاد خينا دوروا معاهم كندبروا عليه، قال لك حبيبي عطاو شي tickets pour deux personnes ديال واحد la soirée يديروها في شهر 7 في خرطوم فالوب، خطيرة، قال لك شي حاجة فهمتيني نايضه. وال lipolyse كتعطي les acides gras، هذيك les acides gras à travers la cétogenèse كتعطي les corps cétoniques، هاد les corps cétoniques هادو كيتهزوا وكيهزوهم حتى هما كيمشيو باش على اساس من بعد غادي يدبر على السكر، بلا ما تعصبوا انتما دابا راه شادين معايا الستون، خونا خارج من تما كيهز مع السكر ديالو و le corps cétonique وغادي. le corps cétonique تيمشي للخلايا الاخرين اللي كاينين في الجسم وكيعرفوا كيفاش ياخذوا منه l'ATP، الطاقة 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 خويا الطاقة الطاقة. ماك خونا ضرب la réunion قال خصني السكر، كيفاش غادي ندير اش غادي ندير، هبط ليا شوية للشحمه، ال tissu adipeux اللي عندك في البلايص اللي فيهم الشحمه، العنقره، الكتاف، الوجه، الكرش، المؤخرة، الفخاد، لداخل تيكونوا عندك هما داك les piplons، هما داك الشحمه اللي كضرب بها بولفاف عند الحوليت انت عندك تماك لداخل. المهم كيمشي يدبر على السكر من عند الشحمه. الخلايا اللي تيكونوا هاد ال tissu adipeux سميتهم les adipocytes. واحد خونا خدام تماك ولي مكلف سميتو عادل بوسيت، غلاد واقف في الباب، mot de passe ديال عادل باش انه يخليك تدخل تدبر على السكر تعطيه جوج ديال الكرات ديال الفرماج حمر، 4 ديال الخبزات، جوج ديال les burgers، 4 كيلو ديال التمر، جوج ديال les cornets، مونادا صفراء خضراء حمراء مسكه و cure-dent. عادل بوسيت. صافي كتدخل لداخل، كدير la lipolyse ديالك، les acides gras و les glycérols تتليبيريهم، كيخرجوا من تماك تيعاودوا يمشيو للكبده، حيت ومن الكبده ديك الساعة تيعاودوا يديروا نفس القالب ديال قبيله. كيسالي من تماك خصو يمشي لل muscle تا هو يدبر عاوتاني. les muscles العضلات مرجلين، فهمتيني؟ كتمشي تتوقف عليه. السلام عليكم. ال sport، الرياضه، فهمتيني؟ الرشاقه. كتدخل كتلقى الموسيقى هذا السالسا، الزوم. حبيتو كتقولي راه اخي guapito. شوية السكر نديو معانا. مرحبا. تيقول لك ها انت جوج ديال الحوايج عندك، اما ديرها يا سيدي par les protéines، تتسمى la protéolyse، كتعطي les acides aminés. les acides aminés كيمشيو من بعد الكبده ديالك باش يتستعملوا. اما كتقول غادي نديرو لها سيدي شوية ديال السكر اللي عندنا تماك، واحد الخنيشه الكليكوجين، نديرو glycogénolyse، وداك الجليكوز اللي عندنا نستعملو حنايا في ال muscle ديالنا. تيتا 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 تيتا، الله، الجلوكاغون كيجي كيخرج تماك، تترشق ليه، تيبدا، فهمتيني، عطية شوية ديال التحرش وشوية ديال النكان. كينسى راسو بان راه في رمضان وخصو يدخل سوق راسو. يا ربي تسعي تمشي، فهمتيني، كيغلب عليه شوية النفس ديالو، مازال ما مسكين ما عارفش، فهمتيني. كتبان ليه واحد ختنا في واحد ال cours ديال الصالصه ولا ديال الزومبا، كيجي يخرج يقول لها ها اختي، اي اي اي، ايوا، بيو بيو، بروتين، كتا، عصبه، ال muscle ال muscle، اي، biceps، triceps، اختي، الاحماض الامينيه. كيمشي صافي بلي بالنقار وصافي، ما كيدير حتى شي حاجه، ما يقدر على والو. والله يهديك انت صاحبي، وانت يدخل على ال muscle. دابا نقدر نقول لكم بانكم فهمتوا شنو هي la phase glucidique، منين الانسان تيكون دار un jeûne صام باش انه يمشي يجيب السكر. دابا غادي نشوفوا شنو هما المنافع ديال ان الجسم ديالنا نخليه يمشي يتقاتل يدبر على هادشي وانك ما تاكلش. المنافع اللي يقدروا يكونوا هادي: اولا، شنو هو le phénomène، le mécanisme qui permet d'expliquer ça؟ يعني بالعربية شنو هو ال plan اللي كيخلي بان الصيام عنده المنافع ديالنا؟ الكلمة هي l'hormèse. هو هاد l'hormèse بقى كتطط علينا هنايا انت guapito del mañana del partido. L'hormèse بالعربية هو انه في الجسم ديالك تيولي يدير la résistance par rapport واحد le stress. نفسر ليكم: ملي ما كتاكلش alors que الجسم ديالك مولف كياكل، كيخرج كل وقيته، c'est un stress biologique. وهي اللي خونا ما كلاش، donc الخلايا ديالك اش كيدير؟ تيولي يحاول يدافع على راسو. ال phénomène هذايا تيخلي الخلايا يبقاو صغار، حيت ديما كيخدموا، ديما كيتحركوا. وعلاش يبقاو صغار؟ حتى تيخلي sécréter واحد la protéine اللي سميتها la sirtuine، هي اللي كتمشي كتدافع عليك، كتمشي كدير l'autophagie، يعني كدير le ménage دير بالعمل ديال كاع الخلايا اللي هما خايبين بوحدها. طاطا، فهمتيني، خدامه معاك. ثاني حاجه، كتمشي كتريباري، كتقاد l'ADN ديالك، تتقادو عباد الله. وهادشي كامل كيجي ملي كتحبس الماء. وثاني حاجة عندها علاقة انك كتمشي كتاكتيفي واحد les facteurs de transcription. المهم واحد les facteurs اللي كيمشيو تاكتيفي واحد les enzymes antioxydantes. وداك les enzymes antioxydantes، هاد le phénomène هو اللي تيخلي ان الخلايا ديالك ما كيشرفوش دغيا دغيا. بخير هاد القضيه. لقاو خوتنا في داك الطبات وداك الروينه بان الناس اللي كيديروا داك le jeûne، la durée de vie ديالهم كتطلع ب 20%. طوبات 20% عباد الله الا كنتي كتصوم مزيان. دابا سالا رمضان ومور رمضان اللي كتصوم واحد يومين ديالك في السيمانة خيره. شي كاع من اللي قلت لك دابا كيطرا: ترانسكريبسيون، سيرتوين، فيسمون، لوطوفاجي، كدا اللعيبات. وزيادة على داكشي كتهبط les facteurs ديال l'inflammation، ديال التهابات، اي التهاب اللي كاين في الجسم ديالك. بزاف ديال الناس ils ont traité des douleurs intenses، الم اللي هو قاصح بزاف، غير بالصيام، parce que كيهبطوا الالتهابات وكيطلعوا les facteurs اللي كيحاميو عليك وكيمشيو ويقتلوا ويدافعوا عليك. الحبيب ديالي، عز العز العز، عندك طبيب لداخل يقدر يعاونك قبل ما تمشي تشوف الطبيب الاخر. بخير، خصك تعرف الجسم ديالك كيفاش داير باش انك تعاونو ويعاونك. بخير بخير بخير. فخبركم شحال هادي les Romains كانوا تياكلوا مرة واحدة في النهار، وكيمشيو كيحاربوا كيتقاتلوا المسائل كاملين، وبداك الصيام اللي كانوا كيديروا كانت عندهم الطاقة الجسدية البدنية العقلية والنفسية باش انهم يمشيو يحاربوا العدو. خبر هاد العباد. الا تفاهمنا، كل ما كليتي، الانسولين كتسكريتا باش السكر ما يبقاش طالع بزاف، حيت هادشي يضرب الصحه. ولكن ديك الانسولين اللي ديما هي خدامه خدامه خدامه، حيت ديما انت كتاكل حتى هي خايبه، حيت ما كتخليش الجلوكاغون فين هو يمشي يخدم حتى هو، يقدر يشكل un diabète par la suite. Non seulement هادشي، mais كاينين بزاف ديال les hormones وحده اخرين حتى هما ما كيخدموش حيت ديما الانسولين خدامه، منهم growth hormone اللي هي l'hormone de croissance. Pourtant مهمة بزاف هاد ال growth hormone، هي اللي كتخلي le corps ديالك يت régénéra، هي اللي كتخلي الانسان ينمو مزيان، العضلات ديالو يكبروا مزيان، تكون sur le plan cognitif مزيان، المناعة ديالك باش انها تكون، باش النعاس ديالك حتى هو يكون مزيان. ما كتخلي هاد الهرمونه كتخدم، وبحال الهرمونه ديال الكورتيزول حتى هي كتخليها تعاون ال phénomène اللي هضرنا فيه ديال l'autophagie، ما قلنا كتحيد الخلايا اللي هما خايبين، وهاد القضية هادي كتعاون على ان les cancers ما يداروش. الجسم ديالك بوحدو يقدر يعاونك على ال cancer، الصيام يقدر يعاونك على انك ما يجيكش ال cancer. زوين هاد، لا والو، شوف سبحان الله، ما تاكلش بزاف تفادى انك يجيك ال cancer. وانت في المغرب تدخل تيبقاو عليك ويلي يا خويا رقاقيتي ياك ما مريض، رقاقيتي ياك ماشي مرض خايب، حنا كانوا جايين معاك غلط شي شوية يا صاحبي. شحال فيك دابا؟ 65؟ لا لا يا خويا 95 كانت تحسن، حتى 95 مزيان، 95 90 60 ماشي هي هذيك، غلط كلشي شوية. دوز تعشى، دوز تعشى، شنو دايرين؟ القلي، ساندويتش، تاكوس، نتوما بعدو من السيد الله يرحم لكم الوالدين. عشا شنو دايرين؟ الشوا، côtelettes، الكفتة، المرقاز، ال saucisse، ومن بعد غادي نحطو ان شاء الله واحد ال forêt noire. هادشي كامل مع 12 ديال الليل. غادي نهضروا على الماكلة تاعي. بالنسبة للناس اللي باغيين يطيحوا الوزن، هادي c'est l'occasion ou jamais. خصكم تعرفوا بان الناس بزاف كيطيحوا الوزن في هذا رمضان، وبان الناس اللي مختصين في التغذيات يقولوا المرضى ديالهم كاملين في العالم باش يصوموا باش يطيحوا الوزن. ها انتم ربي جايب لكم هذا الشهير هذايا ديروا الوزن اكثر من 14 ساعة، الجسم ديالك تيمشي كياخذ من ديك الشحيمه يا الشحيمه ديالي باش انه يطيح لك الوزن، تحيد شي شوية وتقاد ديال الفيرما، ها ونعم زيدي تولي تحس لي راسك مزيان، والقميجه تخشى، وانت يا السروال تسد، وانت يا ال costume يتقاد، وتولي لي هكا زويون، وتحافظ على راسك، وتولي واحد الانسان لانك تعيش في واحد الصحة اللي هي مزيانه، و surtout في واحد البلاد لان التوعية والتحسيس والوقاية احسن علاج. الحبيب ديالي الا جاك infarctus du myocarde صعيب الحبيب ديالي، في لا يشدوك ويدوك ويسرحوا لك العرق. اللهم يا الحبيب ديالي تاكل مزيان وتنعس مزيان وتشرب مزيان قبل ما يطرى لك حاجة الخايبة. العقل ديالك ملي ما كتعطيهش السكر بزاف وما كتاكلش حتى هو كيولي في احسن صحة ممكنة، تيخلق خلايا جداد، الخلايا اللي déjà كاينين تيكونوا ما بيناتهم ارتباطات des connexions، زيادة على داكشي كتفادى اكثر من الناس الاخرين انك دير امراض بحال باركنسون، les épilepsies و les AVC. خيره. En conclusion، الا صمتي العقل ديالك تيخدم حسن، زيادة على داكشي القلب ديالك يتفادى دير امراض حيت le taux ديال الكوليسترول كيهبط، la peau ديالك تتبشر والنور عباد الله تيبدا يخرج ليك، المعدة ديالك تترتاح الحبيب ديالي، المعي الدقيق والمعي الغليظ كيرتاحوا، انت اصلا الجسم ديالك تيولي dans un état d'apaisement و de relaxation، وكترتاح مع راساتك، تراجع باش يدير شوية ديال القران، تشم الهواء يا الهواء. الجسم ديالك بالعربية كيدير détox، بحال شديتي شي عصير ديال الخيار والكيوي والحامض والكرافس كبير وشربتيه بحال هكا. وزيادة على داكشي الصيام تيولي يخلي لك واحد العلاقة ديالك نتايا مع الماكلة اللي كتبدل، حيت الجسم ديالك اكثر من 14 ساعة وانت ما كليتي والو، ما يمكنلكش تجي وتخشي ليه اي حاجة. وحلقه من الحلقات غادي ندوي على الماكلة اللي نقدروا ناكلو في الصيام عباد الله، ولا على الطبال اللي كتحطوا والعلاضات اللي كيداروا والحمص والروينه. حاجة اللي هي مهمة جدا وتقدر تنفعكم بزاف اليوم هو انه الصيام بينوا بزاف ديال الابحاث بانهم كيعاونوا على الناس اللي عندهم الادمان، ادمان ديال القهوه، الادمان ديال الكارو، ادمان ديال الحشيش، ولا ادمان ديال الشراب، ولا ادمان ديال اي حاجة واحدة اخرى. الحلقة اللي جايين غادي ندوي لكم على الكارو حتى هو، وغادي ندوي لكم على الحشيش وعلى الطاسه والقرطاسه، نفسر لكم كيفاش في هذه الفترة هذه هي الفترة اللي هي خصكم تستغلوها باش انكم ما تزقلوش هذا ال train هذايا. وان شاء الله بحول الله باذن الله باذن الله الناس اللي تيكميو غادي يحبسوا كارو، الناس اللي كيشربوا غادي يحبسوا الشراب، وملي يمشي حاجة غادي يحاولوا يحيدوها في هذا رمضان هذايا. غير تكون العزيمة، القوة، الارادة، الرغبة والنية والحيه والكيه والكيليا والفيليا والسيليا والطيليا وكل شيء ان شاء الله بحول الله غادي يدار باش انكم ان شاء الله توليو في احسن صوره وفي احسن. احسن صحة جيده. ان هذه الحلقة هذه تكون عجباتكم، لايكيو، بارطاجيو، كومونتيو، صيفطوا لكاع الناس باش يستافدوا بهاد المعلومات هادو لله في سبيل الله. خصنا كاملين بينا نحاولوا نعطيو كاع الطاقة ديالنا ونحاولوا نتعاونوا بيناتنا باش اننا نولي واحد la communauté اللي اننا نديروا حاجة اللي هي زوينه، حيت ملي كدير شي حاجة زوينة كتجيك حتى انت شي حاجة اللي هي زوينه. حتى غادي تكون حلقة جديدة ان شاء الله بحول الله على الصلاة والمنافع ديالها والابحاث اللي داروا اللي بينوا بان الحركات ديال الصلاة اللي عندها منافع على الجسم كامل. غادي نشوفهم غدا بحول الله. صوموا مزيان اخوتي، تهلاو ليا في راسكم. انايا كنتسطى عليكم، كنحماق عليكم، نتوما الله اعلم. تشاو. وشعارنا.